مين اللي خد 6000؟ هو رجب على اساس هيعمل لها 6000 جنيه عشان العمليه، وبعد كده حاجات ب 1000 جنيه 6000 واخدهم مننا. وتسبب في وفاتها بعد ما خد المبلغ. بعد ما خد المبلغ عمل العمليه وهو السبب. وكان ايه؟ هل هو كان في المستشفى وطلبها في عيادته الخاصه ولا؟ كان في المستشفى هنا. قال لها عشان اعمل لك قالت له انا خايفه. قال لها طب تعالي عيادتي. ايوه عشان خاطر وطلعت العياده عمل لها العياده مش نظيفه. العياده مش نظيفه. لا مش نظيفه. هو كان مين اللي كانت هو اسم المريضه؟ اسمها سكرة علي شاوي. ايه اللي حصل؟ جه قال لها قالت له انا عندي الزايده بتتعبني بس، وكانت حللت هنا مرتين. قال لها تعالي انا في القسم بتاعي مش هخليكي تحسي وانا حاجتي نظيفه. قالت له انا خايفه اعمل هنا. قال لها تعالي العياده بتاعتي. العياده فين؟ طلبها العياده الخاصه. قال لها رجب كذا كذا كذا. قدام المستشفى. ما هو قدام المستشفى. وراحت داخله عامله العمليه وما طلعتش تاني. ايه اللي حصل في العمليه؟ اللي حصل في العمليه قعدت 3 ساعات في العمليه بيبصوا لقى دخل ميه سخنه. قال لك ده اصل في صديد. وكان في الخراج. عمل الجرح من اول هنا لحد هنا. من هنا مقفول ومن هنا مفتوح. هنا بيطلع كف. اقول له ده ايه؟ يقول لي ده صديد. يعني بدل ما تعمل بتاخد علاج. ماشي؟ بتاخد علاج. يقول لي ايه ده العلاج ده عشان تلحم يا عم مش هتخيط لها ده. لا ده تلحم بعد كده نعملها ترقيع. ادي اللي كان بيحصل. جانا هنا لما رحنا هنا لا خرمين في خرم مصارين. مصارين. لا خرم كانت مخرومه مرتين. استأثروا المصارين كمان قطعوا مصارين. هي سكرة كانت بتكشف عند رجب هنا الاول. رجب ودخلها العمليات كان قعد 3 ساعات. كيلو ده صحفي. هي كانت معاها. ايوه هي كان عندها الزايده. دخلناها الراجل عملها في عمليه في عيادته، وبعدين عيادته غير مؤهله بس هو ضحك علينا وقال لنا انا استاذ وانا وبايديه وهو بيفتح قطع لها الامعاء الغليظه. تسبب في وفاتها. طبعا ويا ريته بس بقت تجيب يقول لنا نلحقها بدكتور جهاز هضمي جراح جهاز هضمي. لا قال ايه ده خرم وهيتلحق. خلاني بتعمل اشعه تحت هنا في المنشاوي. بتعمل اشعه في المنشاوي. جايه مش كانتش راضيه تدخلني من الممرضه. قال لها انزلي معاها. لقيتها بيفتح لها اللزقه بتاع بطنها مفتوحه خالص. مش بطنها مفتوحه في خرم كان هنا. نزل حنفيه ميه وسخه. راح الدكتور عملت كده. الدكتور راحت قالت لي اطلعي بره. روحي هاتي من المهم ان هي كانت بتسربها علشان ما تشوفش الجرح. روحي بتقولي ان في طبيب تسبب في وفاه اختي. اختك. ايه اللي حصل يعني؟ ايوه دخل العمليه عمل احكي ولا احكي بعد كده اللي حصل بعد العمليه. داخله على اساس تعمل زايده. دخلت تعمل زايده. طلع من اوضه العمليات بعد 2.5 ساعات بعد في الزايده. ليه؟ بيقولوا كل 2.5 ساعات في الزايده. قال لك احنا لقينا مشكله جوه. لقينا خراج والخراج ده لازم نشيله. طب ماشي شلته يا دكتور. قال الحمد لله تمام. هاتوا لها كيسين دم وكيس بلازم. جبنا الدم وجبنا البلازم وقعدنا. بس اول ليله مغص يا حبيبتي. قلنا معلش يمكن من العمليه. ايه يا دكتور؟ قال لك لا عادي ده الطبيعي. تاني يوم مغص ما نامتش بطنها بقت قد كده الممرضه اللي عندي ديت كانت بتشد البلاستر. قالت لي يمكن عشان خاطر شد على بطنها. قلت له بطنها كبيره. تقول لي لا هي طبيعي كده. عادي يعني مفيش حاجه مفيش مشكله. العمليه زي الفل. ايه اللي حصل بعد كده؟ شفت العمليه. بص بقى العمليه فتحت. انا خالص. انا بقى في واحده بتاخد فيه تخش تغير المريضه. يعني هو تسبب في وفاتها الطبيب؟ ايوه حد بياخد نسيج. ايوه هو اللي قاطع لها بدأنا نعمل الحمام من قدام اللي هو اللي لو احسن لورا تعمل الحمام من بطنها. يقول لي ده صديد. اقول له وحصل جوه الحمام وقطع لها يقول لي صديد وهي كانت وخرمين في مصارينها. خرم مصارينها وفي الاخر استأثروا المصارين بتاعتها. تاخد الجرح. ايوه وهو كان حاجته متلوثه مش عاوزين عمليات. الحته اللي بتمسح فيها السيخ بقها وايديها تقعد تمسح الجرح بيه. على كده هتبقى ادى لوفاتها. والحته وقعت في قلب الحمام خدتها وقعت في الارض مبلوله ودي مجروحه. راحت واخداها ومسحه لها الجرح. الكلام ده حصل فين؟ يعني في المستشفى ولا لا في العياده. قدام العياده. يعني هو كان في العياده وبعدين نقلها المستشفى بعد ما لما لقاها في حاله خطر نقلها المستشفى. يعني المسبب يعني المسؤول ولا المستشفى ولا الطبيب في عيادته الخاصه؟ هو في عيادته الخاصه.